ويلكم زنزبار ويلكم زنزبار. هذه البيوت اللي كانوا يسكنوا فيها العبيد قبل. زنزبار منطقة تابعة للحكم العماني. We eat shark, not shark eat us. دواء باهي للكونسير. المسائل هنا يستعملوها كما الحمير، اما احنا باش ناكلوها. احنا توا في ستون تاون في المدينة القديمة، معنا صاحبنا عمران. Yo, Imran is here, le roi des Zanzibar. شنو اسم المدينة بالسواحيلي؟ Mji Mkongwe. Mji. إمني ويت إمني كوانجي. إمدي Mkongwe. مكونغوي. اوكي يا. ستون تاون اللي احنا فيها توا من اقدم المدن التاريخيه في تنزانيا، وكلمه ستون تاون تعني المدينه الحجريه خاطر اغلب المباني اللي هنا مبنيين بالصخور المرجانيه. المدينه اللي هنا فكرتني بالمدينه العربي في تونس خاطر الشوارع هنا ياسر ضويقين ولاصقين في بعضهم، وحتى بالخريطه تنجم تدخل في متاهه تاع طرقات ما تنجمش تخرج منها. اللي لاحظته في المدينه هذه انه العباد عايشين من غير ستريس، يعني الصباح يفيقوا ب9 يحلوا الحانوت وكي يتعبوا العشيه يسكروا الحانوت ويروحوا. حاجه اخرى عجبتني في الجزيره هذه انه فما تعايش كبير بين السكان نتاعها، هنا تلقى الافارقه، تلقى الاسيويين، تلقى الاوروبيين، لكن كلهم عايشين من غير مشاكل. Yes. So you are from Zanzibar? Yes, I'm original, live in Amsterdam. But you speak Arabic? I speak everything because we are Zanzibarian, you know. الرموز اللي على البيبان لهنا تنجم تعرف بها تقريبا مول الدار شكون. الزهور هذه اللي تشوفوا فيها منقوشه على الباب نتاع الدار تعني اللي مول الدار هذه كان يخدم في تجاره التوابل. من النقوش هذه اللي موجوده على باب الدار نفهموا اللي مول الدار هذه كان هندي يخدم في تجاره التوابل. راس الرمح هذا يعني اللي مول الدار هندي، خاطر قبل في الهند كانوا يدربوا الفيوله باش يهجموا على الديار، وكانوا يظنوا انهم اذا حطوا الرمح على الباب الفيل باش يخافوا يهرب. باب كيما هذا مثلا حقه يتكلف حق كهرباء ياخذ 3 شهور باش يحضر. الحصن هذا هو اقدم بنيه لهنا في زنزبار. قبل 400 سنة زنزبار كانت عبارة على قرية صغيرة للصيادين المسالمين. الصيادين هذوما كانوا يخرجوا الصباح يصطادوا الحوتات ويروحوا العشية يشويوا الحوتات ويرقدوا، حتى لين دخلوا عليهم البرتغاليين الأشرار واحتلوهم ب4 مدافع و2 فلايك. وقتها قرروا انهم يبنيوا كنيسة صغيرة وبجنبها الحصن هذايا. وفي الوقت هذاك سلطنة عمان كانت من أقوى الممالك البحرية في العالم. الصيادين الطيبين وقتها ما سكتوش وقرروا منهم يكلموا سلطان عمان باش يجي يحررهم من الاحتلال البرتغالي. وعام 1698 جاوا العمانيين هنا وفشخوا البرتغاليين وخرجوهم، وصارت زنزبار منطقة تابعة للحكم العماني. الجو هنا عجب السلطان نتاع عمان لدرجه انه قرر ينقل العاصمه نتاعو من مسقط لزنزبار عام 1832. عنده حق المعلم من هنا لقى الجواري والطبيعه والطقس مزيان عام كامل. الشمس هنا حرقت لي وجهي، نمشيو لبلاصه فيها ظل نكمل لكم بقيه الحكايه. احنا توا قدام اخر سوق نتاع عبيد في العالم، توا السوق هذا يتحول للمتحف والداخل حاطين فيه الحاجات اللي كانوا يستعملوهم في وقت العبوديه. المتحف هذا يتسمى رخيص شويه، سمو $5. باش نهبطوا في الحفره هذه البيوت اللي كانوا يسكنوا فيها العبيد قبل. هذه لهنا البيت نتاع الرجال، هذوما ستاسل غاديكا. هنا كانوا يعبيو 50 واحد يحطوهم كيس سردينه يرصفوهم فوق بعضهم. كانوا قبل يعطيوهم وجبه واحده في النهار، واللي يمرض وما عادش ينجم يقف على ساقيه كانوا يهزوه من هنا ويطيشوه لبرا في البحر. هذه لهنا البيت نتاع نساء، كانوا يحطوا 75 امراه لهنا بالصغار نتاعهم، كانوا يرقدوا فوق بعضهم. التواليت نتاعهم كانت اللوطه لهنا، هذه التواليت نتاعهم. قبل 200 سنة وقت السلطان سعيد زنزبار كانت من أقوى العواصم في العالم، وثروتها كانت تتمثل في زراعة القرنفل والفانيليا وتجارة العبيد والعاج بين دول أفريقيا وآسيا وأوروبا. وتجارة العبيد في زنزبار كانت مصدر ثروة كبير بالنسبة للسلاطين لهنا. هي أصلا زنزبار كلمة عربية تعني بر الزنج، يعني أرض العبيد. تجارة العبيد لهنا كانت مزدهرة بصفة كبيرة لدرجة أنه آخر سوق للعبيد في العالم كان لهنا في زنزبار حتى عام 1873. وبعد ما توفى السلطان سعيد بريطانيا ما عجبهاش أنه يكون فما إمبراطورية قوية بين أفريقيا وآسيا، وقرروا أنهم يقسموا المملكة هذه
بين اولاده. وبعد ما صارت زنزبار سلطنه مستقله على عمان دخلها الانجليز عام 1913 وقعدوا محتلينها لمده 50 سنه. وعام 1964 وبعد عام كهو من الاستقلال صارت ثوره لهنا في الجزيره وتحولت زنزبار من سلطنه لجمهوريه تابعه للحكم التنزاني، وهكيك تم القضاء على الحكم العربي العماني في جزيره زنزبار. كملنا توا دورتنا في السوق نتاع العبيد، وبالحق قلبي غم عليا الداخل، قلبي غم عليا خاطر جوعت مش خاطر حاجه اخرى. توا باش ندخلوا نعملوا طلع على السوق نتاع زنزبار. البلاصه هذه اسمها درجاني، ودرجاني تعني باللغه السواحليه دروج. هذه المانجو نتاع زنزبار، المطعم نتاعها فيها اكثر سكر من المانجو اللي ذقته في البلدان الاخرين. ثقافه الزنباع شو قد شنين تضرب بها واحد تدمغ. هذه دراجون فروت يسميوها سوا سوا، يقولوا لي دواء باهي للكونسير. زنزبار معروفه بالفانيليا، هذه الفانيليا لهنا لونها اكحل، الريحه نتاعها منعشه على الاخر. هذه لهنا باوباب فروت ياكلوها كيما الحلوى لهنا. Baobab fruit. The ladies of Zanzibar use this baobab like a lipstick. النساء هنا يستعملوها كيما الحمير، اما احنا باش ناكلوها. فيها برشا سكر وتحرق شويه وفيها قلب من داخل. المطعم نتاعها شبه للملبس، بعد ما تاكل حس بالمطعم نتاعها تحت اسنانك. الزعفران هذايا ب$5 بالطبيعه ماهوش اوريجينال خاطر الزعفران اغلى من نكا برشا. البنان هذايا يسميوه البلانتان، يقليوه يعملوا به شيبس. شوف كبرى كعرف البنان قداش. وهذه لهنا البطاطا الحلوه. هنا عندهم برشا انواع تاع حوت، ثم من القرش الحوت الصغير الكروفيت القرنيط، كل شيء موجود لهنا. الاسوام باهيه بارابور بلدان اخرين مشيت لهم. الوزف لهنا ياكلوه كيما الحلوى. هذا لهنا نوع تاع حوت يسلخوه خاطر القشره نتاعو فيسا ما تعمل الريحه. كملنا دورتنا في السوق وعملنا دوره زاده في المرشي نتاع الحوت. توا باش نعديو للنايت ماركت باش نبدلوا الجو غاديكا وناكلوا ماكله بنينه. هذه الدار اللي ورايا الدار تاع فريدي ميركوري، دخله لهنا ب$8 بالطبيعه مانيش باش ندخل $8. انا فيلم ترشتي بيراتي تدخل هنا ب$8. وصلنا توا للنايت ماركت، قاعدين لهنا يحضروا فطور نتاعهم. كم My name is Eladin Namtosinaog. Please subscribe. العباد لهنا محلاهم، البلاد امان سيف ما فماش مشاكل. توا باش نمشيو نجربوا مع بعضنا البيتزا تاع زنزبار، قاعدين نلوجوا في نصبه نظيفه ناكلوا منها لهنا. معنا مستر مانجو باش يعمل لنا بيتزا تاع زنزبار. Welcome Zanzibar, welcome Zanzibar pizza from Mr. Mango. Nice, very good. هذه لهنا البيتزا نتاع زنزبار. المطعم تاعها يشبه برشا للطاجين نتاعنا في تونس، يحطوا فيها المعدنوس، العظم، البصل والطماطم. فما برشا حاجات لهنا، عندهم الحوت، عندهم اللحم، عندهم الدجاج، عندهم زاد الشباطي لهنا معروفين به على الاخر في زنزبار. On our stand here, actual we deal with the seafood, vegetable food as well. You can see like a chumbo prawns with the shells, right? Here we do prawns out shell that we call shrimp, octopus and calamari. We do this calamari and this octopus, calamari and octopus. Here we do crab meat. In Zanzibar, we have a small shack that we call reef shack. We eat shack, not shack eat us. So this one here is a dark tandoori masala spice. وهوني يوفى نهارنا الاول في جزيره زنزبار. نهار اليوم تعبني والمونتاج باش تعبني اكثر. هذاك علاش كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا لايك سبسكرايب وتبارطاجيو في البلايص الكل. سلام.